البنات والاميمات وعشاق القهوة. شوفوا شريت واحد l'appareil دير واحد الكابوتشينو، هذا كاع ما شاركتهش معاكم مع air fryer تاعي، وغير رخيص والله غير رخيص. شحال من حاجة ما شاركتهاش معاكم، ها عندكم كي راني شامته فيكم والله غير سمحوا لي. des fois نبغي نشارك معاكم les bons plans، بصح tellement ما نحطش بزاف les vidéos و ما عنديش الوقت، I'm so sorry. المهم من بعد نشاركها معاكم. هذا ال air fryer سيروبات تاع شباب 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 بزاف ومليح وما تامنوش عقلكم، وشريتو غير 50 dollars، على بيها راني نهضر عليه هذا زعما. المهم شوفوا شريت واحد الماشينه تاع الكابوتشينو، هذه ديال غير 30 dollars. Mais malheureusement تمشي غير في الماريكان، ما تمشيش في الجزائر، كوراني اديتها معايا الجزائر. شوفوا غادي دير الحامي ودير البارد. شريتها كاع كي كانت عجوزي هنايا، وعجوزي هبلت عليها. انا غادي ندير غير شوية من هذا الحليب مع اللي راني نص نص ريجيم، واصلا حلو بزاف البنات والميمات. alors هادو من عشاق القهوة، اللي يعشق القهوة دير واحد الكابوتشينو ما نحكي لكمش حيه من الحياة. OK وغادي انا دروك تبغوا ديروا القهوة normale تاع التربو ديروها، sinon طلعوا الحليب وتزيدوا القهوة، ديروا الحليب فوق القهوة. بصح انايا من العشية للعشيه نبغي ندير نسكافيه، je sais pas علاش راني هاد الايامات من رمضان وروح راني من عشاق النسكافيه. غادي ندير une cuillère تاع نسكافيه هكا ماشي معمره بزاف، ولا ما درتوش الحليب هذا حلو هذا ال creamer، الا ما درتوش creamer ماذا بكم ديروا شوية سكر، parce que disgusting عندها واحد ال taste ماشي كاع شباب بلا سكر. OK شوف ونشعلو بسم الله. عندكم حيه من الحية تحمي تطلع دير الزبون. ولادي راني ندير لهم ال hot chocolate بيها، ايوا الصباح يقولوا ماما ديري لي الشيكولا تاع الزبود. ها هو شفتو كي بزاف بزاف بزاف. تبغوا دير لكم البارد ولا تبغوا دير لكم الحامي غادي تشوفوا. What are you making? What are you making? شوفوا وغادي كي يحمى وكاع ودير la température هذيك تاع الحامية تحبس وحدها. وإلا بغيتو حامي فيه ترموستا، وإلا بغيتو حامي زيدوا مرة اخرى. عندكم حيه حيه من حيه. انا راني fan في هذه الماشينه، فوت بها كاع رمضان. ها مالا كان شحال من مركه، انا شريتها من وولمارت، حوسوا عليها، سموها cappuccino maker je pense. هاي الماركة تاعها، شروها امازون، شروها هاي دير 30 dollars. هاي وينا même pas 4 minutes صبتها صاي طفيت عندكم. oh my goodness حيه ما شاء الله. راني باغي مي هبلة. صحاب فرنسا اللي ساكنين في فرنسا surtout في باري، اللي عندهم كي من هذا المواشين، parce que راني جاية لباري ان شاء الله le 26 جوان غادي نكون في باري، غادي نقعد le 26 le 27 و le 28 راح نهود للجزائر ان شاء الله. اللي تاع اللي واسمه وغادي ندير quelques achats parce que عندي extra bagage من لباري، عندي 23 كيلو، ومن باري لوهران عندي 30 كيلو. على بها غادي نشري plus صوالح نهودهم للدار، منا ما غاديش نهود بزاف صوالح. المهم قولوا لي est-ce que عندكم هذه، please خبروني. وهذاك تاني واحد ال produit عندكم شفتوا البنات، وهذاك ثاني البنات واحد ال produit اسمه بينك كيما تاعي، سموه بينك. est-ce que البنات كاين في اكسيون؟ قولوا لي باري من جاية اكسيون، الا جاية على برا وكاع je peux pas. ها اي شهيتكم في الجنة، ماشينا ولا اروع. هذا هو الكاطو تاع العيد اللي بقى، ما بقاش بزاف. شارك البنات درته باللوز ودرته كاع الاخر، بصح شوية الدخلاني تاعه شوية قصيح، انا ما فهمتش. عندكم قلت لكم قصيح شوية الدخلاني تاعه، عطوني قولوا لي كيفاش هذه، علاش قصيح الدخلاني تاعه. درت الوصفة تاع ام وليد زعما، غير قولوا لي البنات علاه قصيح، لان نكون الكاوكاو ونقول قصيح ونقول معليش، بصح اللوز كيفاش قصيح I don't know. غير قولوا لي الله يخليكم. تاع الجزيريات ما قصيحش، راها مازال تطري. غير هذا اللي مانيش عارفه عليها قصاح. المهم نشرب قهوة ونوض ندير عشايه. ومن قهوة الله الله درنا للعشاء. راني راح ندير معاكم واحد الكفتة يا البنات، تجي بزاف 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 طرية. عندي هاد الكفتة انا نشريها حلال من Costco. عندي هاد التوابل شحال شباب، بهارات القدر هذا كاناري، شريتهم من عند ال Arabic store. درت الهريسه، ما تامنوش عقلكم كيفاش تجي مع الحار، تجي كيفاش تجي مع ال viande hachée وكاع. هذا العكري البنات ولميمات شريته لي ماما، جابته لي ماما، جبته من الجزائر، بصح عنده واحد la couleur، مصنوع باليد، هذه 100% مصنوع باليد. حتى نقول لماما من شراته والله ما على بالي، l'essentiel حيه من الحيات وكاع. une bonne quantité تاع الثوم، انا نموت على الثوم، انا اصلا من عشاق الثوم البنات ولميمات. المهم هذا الكفتة درت زيت زيتون، تبغوا ديروا السمن، تبغوا ديروا اللي بغيتو. bon راكم تقولوا لي غادي الخواتم وكاع درتهم من هذا الجهة، تعرفوا على درتهم من هذا الجهة parce que البنات كي نقلعهم راني نوضرهم وننسى وين حطيتهم وكاع، على بها درتهم من هذا الجهة le temps اللي نعفج باليد الاخرى. هذه هي وهذا هو. واش زدت مغرف فرينه، ماشي chapelure، ديروا مغرف فرينه. واش نقول لكم، الملح وما ديروش الحرور parce que راني درنا الهريسه وشوية معدنوس وصاي. هنايا رحت للاخر بابا غنوج، بغيت نشارككم الطريقة تاعي تاع بابا غنوج، بزاف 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 تجي بنينه. راني عارفه بلي غادي كاع يديروا لي تعليقات على الخواتم، الخواتم راني درتهم من نسيتهم، ماشي كي راني نرفدهم راني واسمع. هنايا عندي الدنجال، حبه دنجال راني وسيتها تشووها على النار، ما تنش ديروهاش في الكوشة ولا كي شويتها على النار bien قطعتها. احنا عندنا هذا ال Chinese، عندنا هذا ال Chinese كي سموه يا ربي، سموه Chinese واسمه eggplant. هذا الاخر يجي بزاف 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 البنات حلو ويجي بنين. je sais pas كيفاش هذا الطويل، ما عندناش هذا الدنجال الطويل، احنا عندنا الابيض. وهنايا في حياتي ما شفت الدنجال الابيض والموف، نشوف غير الكحل. المهم هنايا كي واسيته وقطعته حس assez باش تفتوه رقيق رقيق رقيق، sinon ما ديروش في ال hachoir، الا درتو في ال hachoir يرجع comme une purée تاع الاخر. هذا البابا غنوج هذا الطريقة 100% ديتها على واحد سوري هنايا في الماريكان، بزاف بزاف. الاخر درت زوج سنات تاع توم، نتوما ديروا غير سنة parce que جات البنه تاع التوم قاطعه بزاف فيه. المهم الواحد راه عيا مطيب، بصح شتاهو رانا غير نواسمه، كل نهار نديرهم هكا، نهار les pâtes، نهار ديك نهار عدس، وراني ندير في المونتاج وقلت ماشي نروح ندير لهم واسمها عدس، الله الله يفوتوا به اليوم. المهم وزيدوا معاه المعدنوس، المعدنوس هنا اللي قد قطعوه رقيق رقيق رقيق. ولا الزوج السعيد راه يتفرج فيا، هذا راه سموه سلق بالنسبة اليك. انا حكيم يكره القزبر والمعدنوس، تسمى كاع الحاجة الخضراء سموها سلق. بصح المعدنوس صحي للاخر، هذه كذبه بيضة ماشي كذبه واعرة. المهم البنات هنايا نديروها في طبسي باش نزيدو لها، غادي نزيدو لها الطحيني، وهي واسمه بزاف شغل مكون جد اساسي في الوصفة تاعنا. الطحيني راه ينباع في الجزائر، ولا طيقوا تصنعوه عندكم في الاخر، même الاخرى بزاف بزاف صحي. وهذا الطحيني انا كنت راني نديرها غير في تقنته، كملتها غير في تقنته parce que علاش نضالي ندير الجلجلان في التقنته، دروك راني ندير الطحيني. ويا البنات كي يجي شباب تقنته ولا المقنته ولا الطمينه، حنا انت عرفت فين نقولوا لها المقنته. ودرت شوية ملح ودرت ال yogourt nature، ال yaourt nature. الى هادو هما المكونات تاع الاخر. ودرت شوية كمون، مانيش عارفه الا صورتها ولا ما صورتهاش. l'essentiel هذا بابا غنوج يجي ما شاء الله. وزيت زيتون غادي ديروه غير من فوق، هذه مقبله ياكلوها تاع الشرق الاوسط بالبزاف. وعصره. تاع الليم ثاني جد جد مهمه. هذه هي على الطريقة السوريه، même تنجمو ديروا بها، même تنجمو ديروا بها الاخر، parce que حطيته في النهار اللي عرضت صديقتي المسيحيه، حطيته في القناة وقاع طلبتوني على الوصفة تاعه وقلت نعاودها لكم. جا ما شاء الله مقبله، الله الله. مانيش عارفه est-ce que تنجموا تواسمه. الا ما عندكمش طحيني بالك ما ديروش طحيني، بصح بالطحيني يجي حيه من الحياة، يجي شباب بزاف. ماما قلت لها كي نجي للجزائر ان شاء الله غادي نديره لك، تقعد غير توحم عليا كي تقعد تفرج في les vidéos تاوعي. هنايا البنات زدت شوية زيت زيتون والاميمات، ربي يطول في الميمات ويطول لهم في عمرهم. وشكرا كاع التعليقات الحلوة اللي من عندكم، من عند خياتي ومن عند خاوتي. شنقول لكم، ربي يطول في عمركم ان شاء الله وربي يخليكم ليا يا ربي. هنا درت crushed pepper. crushed pepper هو هذاك الحار الاخضر، هذا الاحمر، بصح حنايا نشريه مدقوق. ها هو لا ما شاء الله شهيتكم في الجنه. المهم البنات هنايا غادي نديرو garlic lemon parmigiano potato. هنا عندي ديك البطاطا الصغيره، درت وسيتها، قليتها، غليتها، نقيتها، ودرت شوية تاع الملح، لا درت شوية تاع الزيت، وراني رايحة نحمرها في الزيت. انا نموت على هذه البطاطا الصغيره، وراني رايحة ندير معاكم هذيك la sauce اللي نديروها من الاخر. درت الثوم، درت المعدنوس، ودرت الدهان، وغادي كاع هذوك نعاود نرجعهم فوق هذيك البطاطا. جربوها، شنقول لكم، ما شاء الله. سموه garlic lemon pepper parmigiano potato، تجي بزاف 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 بنينه. نعيا نقول لكم ديروها، كي ديروا الدجاج ديروها معاهم، ديروا اللحم كيما انا هنايا اليوم درت la viande hachée. كانت تقرا معايا وحده سموها ربيعه، نموت عليها الا تسمع فيا، كانت تقول لي viande hachée ولا ولي يورس، عندها واحد ال English، عندها واحد الاخر، بصح كانت غير تزعق ماشي من نيتها. alors البنات ولميمات نخلطوا كل شيء ونزيدوا البارميجانو. انا هذا البارميجانو نشريه، البارميزون نشريه من Costco، كاع هذه يا ربي 6 دولار. غادي ان شاء الله بربي هاد الخطرة غادي ان شاء الله، مش عارفه الجزائر راه كاين، يعني عارفه بلي كل خير راه كاين في بلادي، بصح الا صبت في باري نجيب من باري، ولا ما على باليش، ولا الا صبت في الجزائر نجيب من الجزائر، مع والله ما على بالي. l'essentiel وصفه بزاف شابه. المهم هذيك الكفته راني وسيتها وراني قلي فيها غير 50 تاع زيت زيتون ولا دهان، ما تكتروش، parce que علاش تجي طرية بالفرينه، ما تامنوش عقلكم، خير من la chapelure. je sais pas راني ندير la chapelure، بصح هاد الخطرة درت الفرينه، جات ما شاء الله. واخيرا كملنا العشاء. شوفوا البطاطا تاع الثوم والبارميزون والدهان كي جات بزاف بنينه. هادو الاخرين تاعنا كي جاو طرايه، ما تامنوش عقلكم. شوفوا كي جاو طرايه، بابا غنوج، ودرت السلطه. et bon appétit. هنا راني عاجنه الخبز كاع فيه شحال كان في ال congélateur. هيا هو هيا رواح هيا، bon appétit. ني عارفاكم جيعانين، نسيت الكيسان. هاي دوقوا قولي.